سجمر أنا مالتي تجاهل أخذ وتسخلا حدا نجر نللي مالتيو نللي زخنا نجر كم تلقى حاسبني رأي مالتيو كاز فرح خود ما أي وتأخون مالتيو كبيد نجريو أقعد مزلا مالتيو سند قبل علي يلي زوج حتى بدل مالتيو بتعمي زسنبرين بتعمي زحفرن مالتيو كندم حزات حلقة كم زخت جبري له أحسو كويني رح عرخ ندزي رح أتخيل يالا مالتيو سلام كورات خاتاتلتي ناشويتي تبزخونكم كميل لكم سلام ديكم أنا سلامي إكزابير مسكن نسخاتكم لا أبزل لكم وسلامكم بزح ترشوا يالا اللي نداولكو لما عتد ما كم تترقوا لكم بزعبالي لنا عليك السند بيتي إيامت يزل لكم مالتيو مجمريا فيديو كنت لكم لايك بنقار جمرو حدش تزخونكم دما سابسكرايب داقوركم بيتسو كونو خلقكم دالي مالتي بيتسو لخونكم دما لايك شر قورو مالتي لايك شر نتقور لي بالدعمي أزا مسكن بالدعمي أزا خوركم لا مالتيو إنها لما عندي رأسنا مالتيو كم زتريوهم تلخم سلستي قبل علي للي زوز حوا بدلسي كنبرو أيكلن كجلس أيكلن مالتيو للي خميلة خمس متأت كلنا رينانا عليك اسم سبيت توزن ورلو وسيدات تنيرا مالت يكرتحاتي تاريخهم وإخهم نحداري لا مالت من الميوزي تفقت اللوجين يكرتخ حدث لنا حداري كده حنساني كرتاسي حداري يفرسني لا مالتيو نبيتي كرتحاتي تا منم كيت فئت نحلت نبيتي كرتحاتي تا نعليكس نعني كزخا إلاتو مالتي وين أي مرض وين بيت مرض إلاتو عليكس ما نلي اللي مرض خير نيرو مالتي يجين كعني دستنيا أيقون النيرو للون دست يكرتا بيت مالتي بيتون دستنيا يكون نيرا مالتي لما عتون تناجر ويبع على عليكس مالتي دستنيا خيكونكو خوسير كني دستنيا خيكونكو إيا بيتون لا غير أتني نأخذ سكولك الأمبر دستنيا يكون نيرا هو سلا اللي دي زقد سكا وسلا بيتي كم زي ألا تحقفكم كترأكم خلاسي انتي خاخت حاسب دليها واو دستولو بتعامي إخم دستولي لاختن جوجولكم إخم دليكم ورا ويس انتي كم تدلخ أنا كرد أني خالي مالتني للي بعلي يصرفها بعلي يدفرها بعلو خبرت علي انت تطلع له مالتي صبايك استخاخلي نمتخي أبتقى سفكم ذلك تجاوت أو نهم ذلك تناقرني سلمتي هالصبايك زي تستخاخل هو مجمرة يكون نسخة من امتفات تحزي بالكا من بدل تحزي بالكا ليلي أي تخبرك كان مالتي يكون سلا تخبرك كأسكا حزم ساني رخاورو سلم انت أي حزب زيحق أي تخبرني نعي كبرتي بالكن أو كدم محستي واردكني حج أذن أوالد كوين خانس قاسني اللي توار ريخون كذا لها نسوي تخا زي أخذ خبرة أنا اللي كم زي كوهن رأيي فلت أنا بدعنا أي مثلنا مالتي كم زي تروى لهم بيت مالتي السبب فتيرايا كم زي من السكيرات تانية خير كلون بعد ما يدستني أي خوانتي نيرا مالتي دستني نورتن حزد ما مخنيتها حميمي لا بمحازة أجيرا أسوي حتى ترديكم محازة أمو أقص عد نورد وش ما الدخلة بؤونات مالي مرة أن ندتني للسكوك تبلاني روا موقعون كن إسها مالتي معرخ ندزي تمات أمتسي نقرب على أليكس كويني اللي لو وردالة مالتي على أليكسي ستزخوراني رو حنت بتص إلى متنا نقرأ تاني أنا مالتي بسنك خي حميمة أو جزء أمتي خذوا كنا نزي كنا ندح تزاربكي سؤالي وا مجمريا سبب أيوب جزء خوف بالكن حس كنا أزل خنت تردي كن مالتي تريوا لكم يتحزنكم من ليلي يني النات زنا جرزون كحل في شيء ناتي قنجو كاولي لسكاز أبايا نكمل كعمل كعا تحتنا كاولي اللي ولتس تاخد لي خليكس بيت وليتا كي مسلك الصحة اللي خمالتي وزي هانيني تايكون الانبر بفز متأمر
يقرمك ቤተሰብ معرخ دي ناي لبا 5 تقودت معرخ دي ناي لبا 5 تسبرتس تريقوا لكم دو مكم سبرات أيردأكم من يبلن بقلص كويو ما من بدل لي بلان هل بديلك فهمت كيرهني بقى ناي وعلى طفات اندهلو مالتيو طفاتاتنا باي دردر لا قدمي عرختي كم زكيرخي كيك دفي خلي كاب غزا وصايل كبار يركني وا كاب غزا وصلي كتولو انا يسمعهم انا سي كينادد بقى تنادس لزلخو حما زروانا خينا غاغر ناس راح ከተመለስ ይነሩ ግን دحانس مو زحزي تمليسن وعلسي مجمرا كمتصخل لي يدول له دحانا بيتي ملس ግን حق تحليو انا سي بيتي تصلي وا خمزيلاني انا ወይ كيدنا نرأيا ወይ كعاني يخيد لخل يبل كيدو ايزخي يهني النات بتعمي مش تنكر نيرخي بتعمي مش هلخنيا نيرخي انت هلخنيا نيرخي تريقوا لكم مش هايشنف انت ولي نيرخي تاخوين خدا هز تشنف لخي تريقوا لهم او قدمي تدبيرا مالتيو بسنكيو رئيسا خمزي لختدنن لقبرا زلو مالتيو بسنك قالات بسنكي تعبيتو دين دما كمزي لا تدفئا كمزي لا دنني لا رئيساتني نانت ننبركي مسلكا صباح خالي معلت مخانو كترسي بالخان قدم زيونكو خندي بدلات غير خلا بقى بلشني على الخيوت مراح ابزولتك مالتيو كندي لمين كامليس قيا اخودو حزون رقصاني اي كابلي لسيت ما يتخدن سلمنتي خانس سالبا نخت قدا ويكعني نخت حزن تدل ندعي تترديكم بيتاوكم انتم لما سلمتيكم يكبر له عليك سيتردنن كم زي زغورو دق تبعتيون اي سانن يوم مالتي ني فقرنياهم ويكعني سويتم وردت بقى ندعي حد يسانن كل ما يكون بيتسم مالتيو كندي وداتلو صبوا ነገር ናይ ሰበይቶም ወይ ከዓ ናይ ፍቃሪቶም ዕቤት ዝደልዩ ከቢራ ክትረአ ዝደልዩ ብዙሓት ኣለው እዮም ማለት እዩ ኩሎም ኣይኮነን ንኩሎም ኣይኮን ግዝል ሓደ ከም ሚእቲ ክልተ ወይ ሰለስተ ግን ኣይሳኣንን እዮም ከምዛ ኣሌክስ ልገብራ ዘሎ ማለት እዩ ኣብ ቅድሚ ሰብ ሰበይትካ ትሕት ምባል ልዕል ንኽተብላ ዝግበአካ ትሕት ምባል ማለት እዩ እዚ ነገር እዚ ግን ንባዕልኩም ዝጎድኦ ፅሕንኮ ኣይተረድኡን ዘሎ ብጣዕሚ ማለት እዩ ጌገኛ ምዃንስ ኣይርድኡን ዘሎ ጌጋ በቃ ናይ ሊሊ ፀባይ ከስተኻኽሊ ከምኡ ኣይትበልኒ ክወፅእ ከዓ እያ ተጨቅጭቀኒ ስልክ ተደውል ናይ ስራሕ መን ዝድውል ዘሎ ክወፅእ ተለና ስራሕ ናበይካ ትኸድ ዘለኻ እንዳበለትስ እንዳጨቅጨቃ ተሕሲራትኒ ቤትስ ተይ ክትገብርባ ከምዚ ኢልካ ተናገርካ ያ ቤትስ تمص ነገር ነዋ ትልውጠ ነገር ነዋ ትፍይደ ነገር ነዋ ኦ ማይ ጋድ انا بتعم እንዴ ተገረመ ቤተሰብ ማለት እዩ በጣም ይገረምኒ ሕጅ ሰነድ ማለት እዩ ኣብ ልዕሊ ሊሊ ማለት እዩ ከቢድ ነገር እያ ኣብጽሓ ዘላ ማለት እዩ ንሊሊ ቀጥቂጣታላ ማለት እዩ ተቻኺላ ክትወጽኸላ ከምዚ ዓይነት ከም ትፈጥር ኣነ ተረዲ እያ ነይረ ማለት እዩ እዚ ድማ ከምዚ ኢላ ክትከይድ ከላ ስሕተት ናይ ኣሌክስ እዩ ማለት እዩ እና ብጣዕሚ ከቢድ ቤተሰብ